جمعية بلغوني، رئيس جمعية بلغوني، رئيس جمعية فلاحين. راح اخذ الكل، والله راح اخذ الكل. رحنا يد الغدر واحدة عندنا بسوريا. نعم. كل واحد. نعم. الغدر، اليد الغدر وحدة، وسوريا صامدة بظل السيد الرئيس وبالشعب الصامد. وشو ما عملوا، لو مشونا ببيت النار غير ثلاثة ما بنختار، وخسئوا خسئوا خسئوا. لو بنمشي بين النار بدنا نضل صامدين. نفديك يا بشار بالروح بالدم، نفديك يا بشار. هن بيولعوها ونحن بنطفيها وصامدون، ما نقول لك مهما فعلوا مهما فعلوا خسئوا. سوريا باقي، وسيسقط كل من في العالم ويبقى السيد الرئيس بشار الأسد. والله والنعم، والله والنعم، والله والنعم. هذه حطوه حلق بدانين وبدي يبوسوا صباطك يا بشار الأسد، ما بيخليهم يبوسوه لأنه أشرف من صباطه. يا ويلي، ما بيتعوض الوطن. والله هي كلمة. تجمعنا هلا هن مقهورين هوني بالمشهد انه عندنا حرايق وبنروح بدنا نفديك يا بشار. هوكين هلا مقهورين، مقهورين لانه نحن صامدين.